بما انه العيد قرب، جاي عند رفيقي توني بشكا لاخذ من عنده شوكولا، بس توني عنده اللهجة الشكاويه الاح. خلينا نفوت نتعرف عليها بطريقة مهضومة. فايت عليه كبسة، يلا. Hi توني. يا هلا يا هلا يا هلا. عم صورك. ايه؟ انه ايه عم تسأليني، يعني ما بلشت عم تسأل قبل اي لون من اي قطرميز. هي قطرميز مرتبان، هاي اول كلمة قطرميز. خدناها من عندك. عندك هون قطرميز وهون قطرميز. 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 قبل ما تعطيني الشوكولا اقعد احكي معك شوي. كشكا وبترون قراب على بعضهم، بس ايش في شيء هيك مميز عندكم باللهجة الشكاويه؟ قر، بتعرفي ايش في شيء مميز؟ شو؟ كلمة قر نحن متميزين فيها. كلمة شو؟ قر. شو هاي؟ قر قر. عيب يا إيه؟ توني. مش هيك؟ قر. انتوا بتقولوا ايش؟ نحن بنقول قر. يلا قولي انت، برجع أنا برد بقول؟ عليك. طيب الطشت او الجاط الكبير اللي بنغسله فيه قديما نحن بنقول له لكن. لكن. كمان بتقولوا له؟ بنقول له لكن. وبرنايتا ايش بتقولوا لها؟ يعني هي القبوعه. ايه، بتقولوا لها برنايتا كمان برنايتا. بنقول لها قبوعه كمان. ليك وجعني ظهري ولو، اعطيني هالقرنه. اي قرنة؟ ولي هي القرنة. الزاوية هونيك. ايه، الزاوية. القرنه إيه، لا نحن القرنه قومي هاي. وقفي بالقرنة. بدي هالقرنه اللي وراك. ايش؟ لك هال ورا ظهرك، وجعني ظهري على القعدة. هاي اسمها قرنة؟ ايه بنقول لها قرنه. لك هيدي تكاية. طب اعطيني اياها. المهم عالشارع. تكوني قريني بس. اعطيني على الشارع، وجعني ظهري معقدني لوقه. خزمتشي، بتعرفي ايش معناتها؟ خزمتشي؟ ايه. يعني هيك شي واحد ابن شارع او شي هيك؟ لا لا، هذا اللي بيمشي ورا انه ايش بدك بعمل لك؟ دشك هو بنك معمول من خشب ما له ظهر. ايه. Okay، وبيبقى عليه مثل فرشة قطن. ها. بنسميه دشك. دشك؟ نقعد عليه، بينحط على البلكون برا. حلو، منك بنستفيد توني. لا ولا. مش بس ناخذ شوكولا، ينصر بناخذ دينك كلمات أنت. كمان. ينصر ايش؟ ينصر دينك، يعني انه شيء كبير، ينصر دينك، عم بدعي لك بالخير انا. عفا ربك يا شاطرة. يا شاطرة. شكا فيها كثير كلمات. طب خلص بزيادة توني. طيب اصطفلي هون. برجع لك غير مرة. Okay. إيش تكرم رأيك؟ عينك.